ايش بيك؟ بابا بابا، اعطيني فلوس اشتري واجي بسرعة. هاك هاي 1000 دينار، روح اشتري اللي عجبك، ماشي حبيبي؟ اي بابا، مع السلامة. يلا. حبيبي، رجع الباقي سريع. انا حمود حبيبي، ترجع الباقي. ماشي حبيبي، ماشي. شوف هاي 2000، 3.5، 3.5. عم عمو، رجع لي 500. هاك عيون، هاي الخمسة، هاك عيوني 500. ليش تشطيتني قلبي؟ صدق 1000، رجع لي 500 عمو. بس وقف على صفحة، سمشي قلبي. رجع لي بس. ماشي حبيبي، هاك هذا ربع مالتك. عمو، هسه قبل لا ينطون انا اعطيتك 1000. حبيبي، وين الالف مالتك؟ واحد طاني 25 وواحد طاني 1000 دينار، وين انت فلوسك؟ عمو، والله اعطيتك 1000، ايش بيك؟ جيبه جيبه، يلا يلا حبيبي، يلا يلا، حق علي. والله اعطيتك، وحتى الولد شاهد. امشي امشي، اطلع يلا، فقر جايني ما بدون فلوس، يلا، كذب علي. هسه انا على المكان اعطي ابوي. شاكو، شبيك ابني؟ من مبتشيك؟ بابا، اعطيت لابو الاسواق فلوس وقال لي ما منطيني، قلت له والله منطيك، قال ما منطيني ودفعني وقال يلا اطلع برا. انا مو انطيتك 1000 دينار بيدك؟ شلون ما منطيك؟ بابا، والله ما مسوي له شيء، بس هو صيح علي وقال لي ما منطيني. لا حبيبي، مصدقك اني. هذا ابو المحل مو اول مره يسوي بيني، هاي كل مره هيك يسوي بيك ويسوي باخوك هيك. لازم اروح واسوي له حد، كافي لهنا وبس. بابا، هذا المحل. هذا مو؟ ايه. السلام عليكم. عليكم السلام، انا عيوني. حبيبي، قبل شوي اعطيته 1000 ودزيته على الاسواق، انطاك الالف بيدك، انت تقول له ما انطيتني، شلون ما انطاك؟ حبيبي، ترى ما انطاني 1000 دينار، اجوني اثنين، هو الثالث، واحد طاني 25 وواحد طاني 1000، وهو يقول اعطيته 1000 وانا ماكو الالف، جاي ادور عليه ما اكو، يعني وين راح؟ طار؟ شنو طار؟ جاي اقول لك انطى 1000 دينار، انت شو ما تعرف تحكي وياي؟ حبيبي، لا تصيح بمحلي، ترى الالف ما له قيمه وما له داعي انت هيك تصيح، احكي بأدب. انتم تعرفون الادب؟ هاي مو اول مره، ثالث مره ادز انتم هيك تسوون بيه، تخلي الفلوس بالدغل وتقول ما انطاني فلوس، وانا اعرف كل زين انطاك الفلوس هو. اقول لك ما انطاني الالف، يعني اذا تريد اعطيك الالف دينار، ترى عيب، ما تسوى هيك تصيح بالمحل قدام العالم. وكل مره تسوون كلاوات وتقولون ماكو الالف، وهاي كلها فلوس، انا ما توقف بعيني فلوس، احترموا نفسكم احسن لكم. تعال حبيبي، تعال شيل فلوسك، يلا بس اطلع برا، انت مو مال احترام، يلا. ما راح اسوي شيء ولا اسوي مشاكل على مود 1000 دينار، حتى العالم لا تقول على مود 1000 دينار تعاركوا. بس يا ابني، هالمره ما تريد تشتري، لا تشتري يم ذول القفاصيه، ذول حراميه، يخلي الالف بجيبه يقول له والله ما انطاني، ليش؟ حتى فلوسه يزيدن، عينه ورا الفلوس، امشي حراميه. هذا على مود الالف قطع روحه، هو الف، شبيك؟ كاتل روحك على الف.